في الفيديو ديال اليوم غنقدم لكم الانشوبه او les anchois مقليين بدون نقطة زيت. كنتمنى تعجبكم. شوفوا الطريقة والمقادير. خديت les anchois، غسلتهم مزيان، قطرتهم، غنزيد لهم مليحه، الابزار، اعشاب منسمه وشوية ديال الفينو. غادي نحركوه بحال هكا كتشوفوا باش يتحركوا مزيان. بعد غادي ناخذ مقيله، غنديروا فيها شوية ديال الزيت بحال اللي كتشوفوا، وغادي نبداو نحطوا فيهم les anchois ديالنا. من هنا غادي ناخذ واحد الطبيصيل وغادي نديرو هنايا وغادي نقلب وغادي نديرو يطيب الجهة الاخرى. كنخليه يتحمر بحال اللي شفتو من هنا ومن هنا. كيجي واحد الحوت اللي هو هائل زوين وما فيهش الزيت ومقلي فن. ما كتعاودوش ديروا الزيت نهائيا، كتبقاو تحركوا وخص المقله ما تكونش كتلصق. من بعد ما كيطيب كيجي على هذا الشكل. كنتمنى يعجبكم، بلا زيت، بلا نقطة ديال الزيت، وكيجي هائل les anchois او الانشوبه. كنتمنى تكون عجبتكم الفكرة ديال اليوم. الى اللقاء.